صباح الخير. صباح النور. أهلا بك. أهلا ومرحبا. كيف حالك؟ بخير والحمد لله. وكيف حالك أنت؟ بخير والحمد لله. هل أنت طالب جديد في هذه المدرسة؟ نعم، هذا أول يوم لي في هذه المدرسة. حسنا، ما اسمك؟ اسمي أحمد، وأنت ما اسمك؟ اسمي خالد. من أين أنت؟ أنا من باكستان. أنا باكستاني. ومن أين أنت؟ أنا من كندا. أنا كندي. كم عمرك يا أخي؟ عمري 10 سنوات. وكم عمرك أنت؟ عمري 10 سنوات أيضا. أين تسكن؟ أسكن في دبي. وأين تسكن أنت؟ أسكن في دبي أيضا.